السلام عليكم، مرحبا بكم. شاف فيديو تاع اليوم لقاكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم طريقتي كيفاش نصبروا العنب. الوقت اللي نسحقوا هكايا نديرو في التحليات ولا نديرو في les tartes، كنشبحوا بهم les tartes تاعنا ولا يكون حاضر. ما عليكم غير تبعوا فيديو الاخير. هنا كما راكم تلاحظوا نحيت كمية كبيرة تاع العنب، هذا وين نحيتها من الداليه. دوك نروح نديه ونغسلو مليح بالماء بالطبع كما راكم تشوفوا مغبر بزاف بالغبره، نقية كامل ونعاود نليكم باش نكملوا الوصفة تاعنا مع بعض. هنايا جبت طنجره تاع الماء عمرتها للنص كما راكم تلاحظوا، وحطيت البلاره تاوعي بالمقلوب ونحطوهم فوق النار 30 دقيقة. لازم نعقموهم مليح، كي تلحق 30 دقيقة نطفوا عليهم. وهنا كمية تاع العنب اللي عندي كما راكم تلاحظوا، هنا بعد ما غسلته بالماء 3 مرات لازم نقوه مليح بالماء. هنا راني غسلته بالطبع voilà. وهنا نروح نحضروا له ال sirop اللي نديروه له. هنا عندي 2 كيسان سكر، وهنا قاعدة تقول ولا عندك كمية تاع العنب شوية ديري كيله تاع السكر تقابلها 2 كيلات ماء. كما انايا هنايا راني دايرة 2 كيسان سكر، donc تقابلها 4 كيسان ماء. هذا الاول، وهذا الثاني، الثالث والرابع. وهنا نضيف لهم عصير تاع حبه قارص اللي هو الليمون، ونحرك مليح السكر هذا حتى كيذوب، ونحطه فوق النار يغلي. غير يبدا يغلي 15 دقيقة ونطفي عليه. وهنا البلاره تاوعي بعد ما عقمتهم كما وريت لكم اول فيديو le temps، راني دايرة ال sirop تاعي فوق النار. دوك نقعد نعمر البلاره تاعي كاع بالعنب، ولا لقيتو كاش حبه هكايا تكون محلولة ولا تكون طيبة بزاف ولا نحوها. voilà كما هذه ما نستعملوهاش نحوها. bon قاعدة نعمر فيهم هكايا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. voilà هنا بعد ما عمرتهم كما راكم تشوفوا، كما قلت لكم حبه اللي تكون طيبة ما نديروهاش. voilà كما هادو طيبين ما درتهمش، لازم يكونوا هكا شادين روحهم. voilà يكونوا هكا شادين. bon نحط دوكا هذا هنا ونحكمو ال sirop تاعنا بعد ما طاب هكاك سخون، نفرغو على العنب تاعنا. voilà حتى الفوق يطوطو كامل وهو سخون. ونقعد انا نكمل هكا نعمرهم ونوري لكم. voilà هنا راني كملت، راني غلقتهم كامل. وهنا عندي كوكوطه نديرو فيها ماء ونفرشو لها هكا كاش لها من تحت، ونديرو نحط البلاره تاعي هكايا. voilà الماء لازم يكون للنص كما راكم تشوفوا. وبعد نحطو الكوكوطه تاعنا فوق النار ونغلقوا عليها غير تبدا تصفر، نحسبوا لها 20 minutes 20 دقيقة ونطفوا عليها، ونخلو البلاره تاعنا في الماء حتى كيبرد الماء باش نحوه. وهنا راني وليت لكم هنا بعد ما طفيت عليهم وخلي البلاره تاعي في الماء حتى كيبرد الماء باش نحوه. كما راكم تلاحظوا شوفوا العنب كيفاش ولا. voilà ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تنال اعجابكم. بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في الوصفات جديدة ان شاء الله، ومع السلامة.